بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. لعنه الله كل الشياطين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. إن هذه تذكرة. الله. صفحه 580 آیه شریفه 29. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله الله الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله الله. إن الله كان عليما حكيما. إن هذه تذكرة. الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله الله. وما تشاءون إلا أن الله الله ينصرك. إن الله كان عليما حكيما. الله.
إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته الله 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 والظالمين أعد لهم عذابا أليما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما يدخل من يشاء في رحمته الله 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 والظالمين أعد لهم عذابا أليما الله والظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة الله الله بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة الله لعبرة الله لعبرة الله إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الله يا رحمن يا رحيم إن في ذلك لعبرة الله لعبرة لعبرة الله إن في ذلك لعبرة لمن يخشى
خلقا أم السماء بناها أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها الله أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك الله الله والأرض بعد ذلك الله دحاها الله دحاها الله دحاها والأرض بعد ذلك دحاها الله أخرج